زي الفل يا فتيح. اهلا وسهلا رمزي بيه. الله، امال فين البشوات؟ ايه انت حليت الحزب انت اخرى؟ لا اصل النهارده اجازه. امال فين البنت هنومه؟ هنومه اصلها. اصل ايه؟ ايه وليه يا مالك؟ اصل ايه؟ هنومه اصل. ده حد؟ طب اوعى خلينا اتفرج. قوم امشي بره يا بت. خليك يا هنومه. عاوز ايه يا ولد؟ هتخرجي ولا كسر دماغك؟